بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. أمسية طيبة الأحباء وأعزائي متتبعي قناة السيدة جميلة. Bonsoir pour mes amis qui sont en train de me suivre. J'espère que vous allez tous bien et bonne santé. Aujourd'hui, c'est le tour de pizza. Je vais préparer le plat de pizza. C'est un repas, c'est le dîner de la famille de Tata Jamila. اليوم هو عشاء السيدة جميلة مع العائلة. راح نحضر طبق البيتزا كما راكم تشوفوا. Premièrement, اولا نحضروا الدقيق نتاعنا كما راكم تشوفوا فيا. نحضر نص فرينه ونص تاع السميد، نخلط نص فرينه ونص سميد. بسم الله بسم الله. طبق راح ندير بزاف عجينه كبيرة لاننا ما شاء الله عائلة. بسم الله بسم الله. الخميره كل واحد كيف حس باش نعجنوه في ساعة. نكثروا شوية الخميره parce que راح عليا الحال اليوم، راح عليا الحال. Je suis en retard de préparer le dîner هذا. Alors ندير شوية مليح الخميره. بسم الله. نزيدو شوية السكر. كاين اللي يدير البيض في العجينة، كاين اللي ما يديرش البيض. كل واحد y a des gens qui met un peu d'œuf هنايا les œufs، كاين اللي ما يديرش. Chacun son. بعد الزيت اللي هي dernièrement الزيت دارت succès كبير. Dernièrement elle a fait l'huile, elle a fait un grand succès. بسم الله بسم الله. نبسو بالزيت. كاين اللي يدير الزبدة اللي هي مدينة ولا لابال، كاين اللي يدير الزيت. انا راح ن préparer، je vais préparer une grande pâte parce qu'on est nombreux. الله يبارك. هيا نخدم هكا. طريقة التحضير نتاع السيدة تقليدية، لا كيلة لا زوج. ديروا كيما دير السيدة جميلة وتهناو. هكا يكون الطبخ الحقيقي، ما ندير لا كيلة لا زوج لا والو. كيما راكم تشوفوني ندير لها الزيت باش تجي مليحة وهايلة. والملح على كل حال ما ننساوش الملح. كما راكم تشوفوا نخدم بلوهي، نخدم على حسب الارادة نتاعي بلا ما نكيل، ما نديرش الكيله parce qu'on est nombreux، حنا عائلة كبيرة الله يبارك ربي يحفظنا. ندير عجينه كبيرة ماشي قرصة وحده نتاع البيتزا ولا زوج. J'ai beaucoup préparé parce que c'est le dîner، هي عشاء ماشي dessert ولا. الليلة درتها عشاء العائلة. ومن بعدا عطيني يا روزا الخل من ثما، ندير شوية خل قبل ما ندير الماء، ندير شوية خل. الخل هذا باش تكون البيتزا تاعي رطبه مليح. Le vinaigre تكون la pâte تاعي رطبه، رطب لي la pâte، الخل يرطب la pâte. ونبدا نزيد هذيك الساعة، نبدا نزيد الماء. بسم الله بسم الله. نبدا نعجن العجينة نتاعي. بسم الله. ربي يدومها الساعة، وربي يجيب الخير للبلاد، وربي يرزقنا المطر النافع ان شاء الله. يا ربي يرزقنا المطر النافع. On demande de Dieu de nous donner la pluie. Tout est sèche en Algérie, mes frères, mes sœurs. ربي يفرج ان شاء الله يا رب. بسم الله. بعد ما ننتهي ومن صنع العجينة نتاعنا نزيدوا لها شوية زبدة كما راكم تشوفوا هكا، ونقلبوها هكا باش من بعد تجي مليحة وتطلع لنا في ساعة. ديروا لها شوية زبدة، عجينه هايلة الله يبارك. ديروا لها هذيك الزبدة. كما راكم تشوفوا فيها عجينه الله يبارك، ونغطيوها نخليوها تتروبوزا هكا، نغطيوها بشي نيلون، نديرولها نيلون، خليوها تروبوزي العجينة تاعنا حسب كيفاه زربنا عندها. انا des fois نخليها ليه نبدا، puisque العجينة تاعي كبيرة بزاف، نبدا غير نبدا ندير الكراكب، نبدا نلوزها باش ما تخرجليش منها الخميره. بصح كي تكون عجينه صغيرة نخليوها ولو لمدة ربع ساعة. السلام عليكم. بعد ما طلعت العجينة تاعنا نبداو نلوزوها كما راكم تشوفوا فيها هكا. لوزناها قسمناها هكا ودرنا وحده كيما هكا باش نديروا لها la farce من وجاي ان شاء الله. Bon نحطوا العجينة تاعنا في جيه ونعت لكم la farce تاع خالتكم جميلة تاع طاطا. كيما قلت لكم نحضروا la farce، عندي ولادي الله اكبر. نكملوا نوجدوا la farce تاعنا، المكونات تاع البيتزا تاع خالتكم جميلة. انا ما نخدمش بريستيج، حاطه كل حاجة وحدها، الله الله تكون مديكوره بسم الله ما شاء الله. دوك تشوفوا الخلطة تاع خالتي جميلة ومن بعد حكموا عليا بعد ما تشوفوا البيتزا. بسم الله. الطوماط، ها الطماطم طيبين الله يبارك، بسم الله. طيبتهم ودرت فيهم شوية كمون، ها شوية ملح، وغليتهم شوية كزبر باش يعطوهم le goût. كيما راكم تشوفوا la farce تاعي نوجدها باش ندهن بها الورق تاع القرصات نتاع البيتزا. بسم الله. الطماطم، التونه، thon تاع الزيت ولا تاع الطماطم، de préférence puisque نديرو الطماطم نديرو التونه تاع الزيت. هاكم تشوفوا. ومن بعد الحار، كل واحد الفلفل الحار، كاين اللي يقلي فلفل يقطعو صغير ويقليه، بصح خالتكم جميلة دارت حميص، حميص بالفلفل برك، ماشي حميص مع الطماطم، حميص تاع الفلفل الحار حسب الارادة تاع الانسان كيف يحبها حارة ولا ناقصه et tout. ومن بعد البيض للديكور ان شاء الله، والزيتون كما راكم تشوفوا فيها راني نحيت له العلف الزيتون، وطماطم ال pâte اللي يحب يدير. انا نخدمها بغير بالطوماط هادو، الا كان الطماطم هادو ما حبوش يشدوا مليح، ولا كاين طوماط ماشي حمرا مليح، طماطم تاع الحب ماشي حمرا مليح، نزيدو شوية طوماط، نزيدو شوية طوماط تاع ال pâte، بيتزا تشتي طماطم grave. ومن بعد كذلك للديكور المايونيز، واللي حاب هريسه يزيد شوية هريسه، شوية ça donne un goût كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ندير la farce تاعي تسخن شوية ثاني باش تتخلط مليح. على راس القائمة على كل حال، يعني en général كاينين الناس يحبوا زيت زيتون، بصح اللي يحبوا زيت زيتون يديروا على راس القائمة l'huile d'olive. Comme vous voyez la tomate، ال thon، la sardine، thon، les olives، les œufs pour le décor، ها الحميص c'est du piment، حميص، voilà tomate هكا. ونسخنوها شوية، نديروها تسخن باش نديكوري ولا الطنجره تاعنا. بسم الله. بعد ما قرصت القرصه تاعي نزيد لها دروكا la farce، ومن بعد نلوحها في la cuisinière. Après de mettre pour la pâte cette farce là, elle est très délicieuse. شوفوا كيف تخدم العجوز. Regardez comment la vieille elle prépare la belle pizza. C'est un plat préférant, hein, exceptionnel. Après de le goûter, hein, كي تذوقوا البيتزا تاع العجوز. خالتي جميلة الفحلة تخدم غير بالوهي، ما تكيل ما تحوس. كيما راكم تشوفوا la farce زينة الله يبارك، الله يزين سعدكم مع البيتزا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بيتزا تاعي نرقي لها، ندير لها رقية. نغطوها هكا la farce، نروحو نحطوها في ال four. بسم الله. بعد ما طيبنا البيتزا تاعنا، دروكا نديرو لها الديكور كيما راكم تشوفوا فيا. بيتزا تاع العجايز هذه، الله يبارك. On a cuit les pizza, on va lui mettre un peu des œufs comme ça pour décor et pour le goût aussi. Comme vous la voyez, elle est très belle. Puis les olives sans pépins, on les a enlevés les pépins. نحينا لهم العلف. الزيتون تاعي انايا نحيلو العلف، ما نحط زيتونه مجموله هكا باش تكون القرصه تاعي زينه وبنينه كذلك. بسم الله. نزيدو الثانيه. ان شاء الله تعجبكم بيتزا تاع خالتكم جميله. هذه بيتزا تاع les vieilles، شوفوا كيفاه، ما بريستيجي ما والو، دعوه في le goût. ان شاء الله تذوقوها عندي كاش نهار يكتب لكم ربي. Peut-être que le destin va nous faire une rencontre avec Jamila et vous allez manger une pizza chez moi, Inch'Allah. Puis les olives comme ça. Elle est belle quand même. Et la finale. La finale, c'est mayonnaise. Pas la vidéo. Et la finale maintenant. Okay. On n'a pas, je manque de poche, j'ai pas la poche, je vais la mettre comme ça. Il y a d'autres qui n'aiment pas le mayonnaise, mais on la prépare comme ça. Et on va la couper. Ensuite, on la coupe comme ça. بيتزا تاع العجايز كي نكملوها نقطعوها. 8 morceaux، كل قرص خرج منه 8 أطراف تاع البيتزا. اللي يسخف على البيتزا تاع جميلة يتصل إن شاء الله، نحضروها في منطقة غوفي السياحية. Ou bien si c'est une commande, je la prépare comme ça, pizza traditionnelle. Elle est belle quand même, même le goût, elle est très très délicieuse. بنينه تشوفوها هكا بيتزا تاع العجوز، لا بريستيج لا والو، بصح بنينه. الله الله، نهار يكتب ربي تذوقوها ردولي بالخبر. فن البيتزا، فن العجائز والعجائن في نفس الوقت، عجائن العجائز. ان شاء الله يكتب لكم ربي احبائي تذوقوا البيتزا عندي كاش نهار ان شاء الله، تتذوقوها وتلقاوها بنينه، وتعلموا ان شاء الله النساء تاعكم البنات تاعكم يحضروها بهذه الطريقه. Tout simplement، لا بريستيج لا والو، tout simplement بيتزا محضره في الارض كيما راكم تشوفوا فيها. ها هي شهيه طيبه. من بعد كي نكملوا طول نديروها في plat. وها هي. Et voilà le plat de Tata Jamila il est prêt. وها هو المحصول إن شاء الله. ها هي البيتزا حاضرة إن شاء الله، ونتمنى أعزائي وأحبائي يكتب لكم ربي باش تذوقوا البيتزا تاع العجوزة. بسم الله ما شاء الله، ربي يدومها علينا إن شاء الله، ومزيد من المأكولات. ربي يقدرني نزيد نقدم لكم ونقدم لكم باش ما نخليوش التراث تاعنا يروح، نوليو شويه اللورا باش نزيدو نعلموا بناتنا واخواتنا الشيء اللي كنا نخدموه العجايز تاع بكري. يعني البيتزا هي تاع دوكا، تاع la dernière génération، حتى الحاجة بغات تتقلش شوية وتخدم بيتزا. نخليكم في رعاية الله، je vous laisse en bonne santé ان شاء الله et parfait. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.